يو السلام عليكم l'équipe، معكم رمزي رائع كيما العاده، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. D'après le début تاع الفيديو راكم شفتوا على واش جيت نهضر، على خونا حسام المنار. ما على باليش واش راه صاري له ولا كيفاش ولا علاش عاود رجع العادات اللي مشي مليحة اللي كان فيها. حنا en tout cas نقولوا لك ربي يهديك، mais ما تشكلش parce que علاش؟ الناس وقفت معاك. C'est vrai كانوا كاينين انتقادات سلبية وناس عايراتك وكاع كاين، mais كيما كانوا هاد الناس كانوا كاينين ناس واحد اخرين وقفوا معاك وجاو معاك وساندوك وعاونوك ودعموك، وليت قدوة لبعضهم. يعني الشيء اللي درتو كان للاحسن، كنت تقدم للاحسن ممكن، parce que علاش؟ المؤمن مصاب، هذه هي، يعني ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. ربي ما غاديش يعطيك حاجة فوق طاقتك، يعني مادام عطالك ابتلاء، ابتلاء هذاك شوف اللي تصبر عليه وعارف باللي تقدر تتحدى الصعاب. Mais انت par contre اختاريت الطريق العوجه، يعني لا كي راك تشوف في روحك هذه حاله، والناس كي راهم يشوفوا فيك هذه حاله، داير ماكياج شغل بينك بين نفسك جاوب روحك والمشاهدين يشوفوك. يا اخي اصلا الناس كاع ماركاوك الحالة اللي راك دايرها، نقص هرمونات نقولوا بالك، مانيش عارف خليقة ربي، mais معليش حصلوها في هاد الصوالح، خليقة ربي قال نقص هرمونات، عنده هرمونات انثويه طالعه على هرمونات. Mais كي راني نشوف ماكياج انا هاد الصوالح حنايا راك متشبه بالنساء، شغل في عوض ما تقدم للاحسن، الناس عاوناتك تروح توب ربي تزيد شغل رجعت للطريق العوجه direct، تشد directement في live تهضر ما طوكش ما طوكش ما طوكش ما طوكش ما طوكش، تعاود ترجع للتخنث، ما طوكش تعاود ترجع للطريق العوجه، ما طوكش تعاود ترجع روحك مرا وانت راجل، ما طوكش في امورات واحد اخرين، ما طوكش على الدنيا. ولا عجبتكم دروك هذه العيشة صتوها ساهله، ستو ساهله شغل maquillée وحمر وكنسه لقيتوها ساهله، parce que تيك توك هاد الصوالح لقيتوهم ساهلين. اللي راجل راجل واللي مرا مرا. راه حتى الميريكان بلاد الكفار، بلاد الكفار الميريكان، ترامب راه وين جنسين فقط، جنسين. ترامب في المؤتمر تاعو اعلن عليها جنسين، راجل ومراة، pas plus. Normalement امريكان هي اللي كانت عاطي الحقوق لهاد المخنثين وهادو les trans وكاع. حنا اللي نقولوها الله يهديكم وربي يثبتكم، والا من رحم ربي صراحه، parce que رانا نشوف فيها راهي غير تزيد. كان معاكم السبيطار، الله يهدينا ويعافينا، تهلاو في رواحكم. كان هنا اوطار، السلام عليكم.